Expresso. Express FM. تو سويت معنا الأستاذ قيس سعيد. ما يخفيش عليكم أكيد اللي تبع الشأن الدولي أنه البارح انطلقت أشغال لجنة خبراء تخدم على الدستور في مصر، مكلفة مع الرئيس المؤقت المصري. كوفو الانيشيتيف هذه، شنو هاللجنة هذه؟ برشا عباد طلبوها قبل في تونس لوندومان دو لا ريفولوسيون، قال عليه ما نعملوش لجنة فيها خبراء يعملوا لنا دستور بارتون من دستور 59 اليوم. دونك برشا عباد شافوا الفانتازم نتاعهم رياليزي في مصر. دونك رجع الجدل معناتها على المواقع الاجتماعيه الى اخره، مع التمرد، مع الاسقاط بمجلس التاسيسي يتكلموا عليه بعض الشخصيات. دونك رجع هذايا معناتها رجع الحديث على الموضوع هذا. فحبينا احنا ناخذ راي خبير في اللجنه هذه وفي الاعمال اللي تقوم بها. هذاك عليه اتجهنا الاستاذ قيس سعيد معنا على المباشر. صباح الخير استاذ، مرحبا. صباح الخير، اهلا وسهلا، مرحبا بكم وبكافه المستمعين، اهلا وسهلا. مرحبا استاذ اللجنه هذه اكيد انت سمعت بها وتابعت ديجا بدايه اشغالها البارح. هكا معناتها مباشره شنو رايك فيها في المبدا معناتها؟ وكما انا منعش كي كنت تسمعني في مقدمتي معناتها قلت برشا عباد حلموا في تونس طلبوا بلجنه كيما هكا بعد الثوره، وفما عباد طلبوا بلوتو مجلس تاسيسي. هل هذا هو الحل ان فان كونت معناها؟ لا، بكل تاكيد ليس هذا هو الحل. علما أن لجنة للخبراء كما تم الإعلان عن ذلك ستتولى في ظرف شهر إعداد مشروعا لتعديل الدستور، ثم تقوم بعد ذلك بعرض أعمالها على لجنة موسعة، يعني هي التي تتولى النظر في الاختيارات التي تمت من قبل هذه اللجنة. يعني اللجنة ليست من الخبراء ولكن تمثل، أو هكذا يفترض في هذه اللجنة أنها تمثل الطيف السياسي في مصر، ثم يعرض بعد ذلك المشروع على الاستفتاء. حتى أوضح فقط بالنسبة إلى مصر، جاءت في ظل الأوضاع التي تعرفون، والهدف هو إضفاء يعني مشروعية على وجود النظام الحالي الذي جاء أثر أحداث 3 جويلية الحالي. يعني كيف أدى رئيس الدولة اليمين وأي يمين أداها، وكيف تم تعيين هؤلاء، كل ذلك جاء خارج الأطر الشرعية يعني القانونية. اليوم يريدون وضع شرعية جديدة عن طريق ما يسمى بالخبراء. أولا يعني أريد بالنسبة إلى تونس، وأتحدث هنا عن الوضع الخاص بتونس. حينما أعلن يوم 15 جانفي 2011 عن شغور النهائي في رئاسة الجمهورية من قبل المجلس الدستوري، كانت النية يومئذ تتمثل في تنظيم انتخابات رئاسية سابقة لأوانها بناء على الفصل 57 من الدستور. وتذكرون كلكم قصة الانتقال من الفصل 56 إلى الفصل 57 ما بين ليلتي 14 و 15 جانفي في تونس. حينما تم الانتقال إلى الفصل 57 لم يكن بإمكان الرئيس المؤقت أو القائم بمهام رئاسة الجمهورية أن يقوم بمبادرة لتعديل الدستور، وتعديل الدستور غير ممكن في ذلك الظرف. أولا الأمر لا يتعلق بحالة من حالات الشغور الطبيعية. ما حصل في تونس ليس شغورا في رئاسة الجمهورية، بل أكثر من ذلك. في كل الأحوال كانت النية تتجه إلى تنظيم انتخابات الرئاسية، علما وأنه لتنظيم انتخابات الرئاسية يجب أن يتم تقديم المترشح من قبل 30 نائب بمجلس النواب أو من قبل 30 رئيس مجلس بلدي. والتوازنات الحزبية معروفة، معنى ذلك أن الذي سيتم تقديمه هو من نفس الحزب الذي كان حاكما. يعني وتم رفض هذه الفكرة خاصة بعد الاعتصام التاريخي القصبة حينما بدأت الدعوات إلى مجلس وطني تأسيسي يقطع مع دستور 59 ثم يؤسس لمرحلة جديدة.
وجاءت يعني الاستجابة يوم 3 مارس 2011 حينما أعلن رئيس الجمهورية المؤقت عن أن النية تتجه إلى القطع وإلى تنظيم انتخابات يوم 24 جويلية كما تذكرون، قبل أن يتم تأخيرها إلى 16 ف 23 أكتوبر. شنو اللي صار من بعد أستاذ قيس سعيد؟ شنو اللي خلى العباد تبدل رأيها؟ يعني ماذا هو المقصود بوضع الدستور؟ عملية وضع الدستور يمكن أن تكون عملية ديمقراطية كما يمكن أن تكون عملية غير ديمقراطية. وعملية الوضع تنقسم إلى مرحلتين، هناك مرحلة الإعداد ثم مرحلة الإقرار. من الذي يقوم بالإعداد ومن الذي يقوم بالإقرار؟ حتى تكون العملية ديمقراطية يجب أن يكون الإعداد من قبل ممثلي الشعب ليس من قبل الخبراء، ثم يعرض بعد ذلك المشروع على الشعب للمصادقة عليه أو على نوابه لإقراره. الإعداد يجب أن يكون من قبل من تم انتخابهم للإعداد، ثم تأتي بعد ذلك عملية المصادقة. في تونس يعني العملية التي تم الاختيار عليها أن يكون الإعداد من قبل المجلس وأن يكون الإقرار من قبل المجلس الذي يفترض فيه أنه يعبر عن الإرادة الشعبية، وإذا تعذرت المصادقة بقراءة ثانية يمكن اللجوء إلى الاستفتاء. هذا من ناحية، يعني هناك لابد من التفريق بين المرحلتين. يعني يمكن أن تكون مرحلة الإعداد عملية ديمقراطية كما يمكن أن تكون غير ديمقراطية. يعني تجارب كثيرة في هذا المجال، يتم الإعداد من قبل الحاكم أو من قبل لجنة حكومية، ثم يعرض بعد ذلك المشروع الذي تم إعداده على الشعب ليتولى المصادقة عليه. كما يمكن أن يكون الإعداد والإقرار من قبل الحاكم كالدستور الممنوح مثلا بالنسبة للدستور 1861 لا كونستيتيسيون اوكتروي والاوكتروا دي كونستيتيسيون، تقدم الدساتير على أنها من وفضل من الحاكم. المهم يعني هناك طرق كثيرة، يعني يمكن أن يكون الإعداد من قبل الحاكم والإقرار من قبل الشعب، يمكن أن يكون الإعداد من قبل الحاكم والإقرار من قبل الحاكم نفسه، يعني يمكن أن يكون الإعداد من قبل هيئة منتخبة ويكون الإقرار من قبل الحاكم كما كان سيكون الشأن بالنسبة إلى دستور 59 الذي تم إعداده أو كان سيتم إعداده من قبل المجلس القومي التأسيسي، وكان سيعرض على الباقي ليتولى ختمه والمصادقة عليه. ولكن بعد إعلان الجمهورية صار المجلس القومي التأسيسي آنذاك سلطة غير مقيدة، إذ يعني تجاوز النص الذي أحدثه وهو أمر 29 ديسمبر 55. هذا من ناحية. من ناحية أخرى حينما يتحدث البعض عن الخبراء كأن المسألة تتعلق بقضية فنية قانونية خالصة وتتعلق باختيارات قانونية. لا، الدستور هو عمل سياسي قبل أن يكون عملا قانوني. حينما تقول مثلا ستختار النظام البرلماني أو ستختار النظام الرئاسي، هل أن هذا الاختيار هو اختيار قانوني أم اختيار سياسي؟ هو اختيار سياسي. حينما يتم التنصيص مثلا على أن تونس دولة دينها الإسلام، هل أن هذا الحكم هو حكم فني قانوني أم هو اختيار سياسي تم تجسيده في شكل نص قانوني؟ الاختيار اختيار سياسي وليس اختيار قانوني. لا كونستيتيسيون est un acte politique، هي عمل سياسي. صحيح الدستور نص قانوني ولكنه يعبر عن الاختيارات السياسية الكبرى. الخبير لا يمكن أن يحل محل رجل السياسة ولا يمكن أن يحل محل الشعب في عملية الاختيار. يفترض أن تكون الطريقة ديمقراطية بالرغم من كل التحفظات التي لدي عن المشهد السياسي الحالي، خاصة نتيجة لطريقة الاقتراع التي تم اعتمادها في سنة 2011 وجاءت بالمشهد السياسي الحالي. يعني بقطع النظر عن كل هذه التحفظات، الاختيار يجب أن يكون الاختيار من قبل من تم اختيارهم وتفويضهم للقيام بعملية الاختيار. دور الخبير
هو أن يبين الرأي، يبين أن يعطي الحلول الممكنة، أن يبين التصورات التي يمكن اختيار واحد منها، ما هي الآثار القانونية التي يمكن أن تترتب عن أي اختيار. يعني العملية ليست قانونية، يعني وهذه خدعة كبرى أن نقدم الدساتير كأنه عمل للخبراء. لا، الخبير هو له دور محدود يبين، ولكن لا يمكن أن يقدم نفسه وصيا باسم الخبرة. يمكن أن نستأنس برأيه، أن نطلبه في توضيح مسألة معينة، أن يبين لنا ما هي يعني مختلف الحلول، ما هي الآثار، ما هي الأوضاع في القانون المقارن، ما هي الاختيارات الممكنة. ولكن ليس له أن يقدم نفسه وصيا هو الذي يختار مكان من تم تفويضه للاختيار. يمكن أن يبدي رأيه، وسوف تعقد الكثير من الندوات، العشرات من الندوات والمئات ربما، عن كل حكم، عن كل فصل، عن كل فقرة في المشروع، عن التطورات التي يعرفها المشروع. يعني ولكن الاختيار هو اختيار سياسي وليس اختيارا قانونيا. يعني هذه القضية الهامة التي يجب أن يفهمها الكثيرون. اليوم في مصر يعني يتحدثون عن لجنة خبراء، يعني وتم الاختيار بطبيعة الحال عن عدد من الخبراء 10، وقاموا يوم أمس باجتماع لتحديد الإجراءات التي سيتبعونها، ثم سيدعون بعض الشخصيات لإضفاء نوع من المشروعية على هذه الاختيارات التي سيقومون بها، وسينظم استفتاء. وللأسف يعني الاستفتاءات تعرفونها في البلاد العربية ليست استفتاءات حول مشاريع النصوص، ولكن استفتاءات حول أصحاب هذه المشاريع. يعني لو عرض المشروع لن يكون الناخب مدعوا إلى إبداء رأيه في الاختيارات، ولكن في صاحب هذه الاختيارات. حينما سيقول لا للمشروع معنى ذلك أنه يرفض صاحب المشروع، وحينما يقول نعم سوف يكون يعني الجواب جوابا إيجابيا حول صاحب المشروع. في تونس يعني لو تم عرض مشروع الدستور على الاستفتاء لن يكون حول الاختيارات التي تم وضعها في هذا النص، بل سيكون حول صاحب المشروع. من سيقول نعم سيقول نعم للأغلبية التي أعدت المشروع، ومن سيرفضه سيرفض من وضع هذا المشروع وقدمه للاستفتاء. إذا القضية ليست قضية خبرة، وتلاحظون النقاشات الحاصلة اليوم وكيف تتغير المواقف من حين لآخر نتيجة لتغير التحالفات، نتيجة للتصور للأسف. يعني وأنا أفتح قوسين لأقول إن الفكر الدستوري في تونس لم يتغير إطلاقا منذ عقود. الدستور في نظر وضعيه وفي نظر المؤسسين اليوم كما كان الشأن سنة 59 هو أداة للحكم وأداة لإضفاء المشروعية على الحاكم، وليس أداة لتحقيق الغايات التي من المفترض أنه يكون أداة لتحقيقها، وخاصة لفكرة الحرية. وحتى أعود للخبراء، الدستور 59 في تونس لم يضعه الخبراء، وضعه المجلس القومي التأسيسي، ولم يقع الالتجاء إلى الخبراء أصلا، وكانت عرضت عليهم جملة من مشاريع الدساتير، وكان المرحوم علي البلهوان المقرر العام للدستور هو الذي يجمع هذه الدساتير مع الإدارة التونسية ويقدمها خاصة لأعضاء المجلس ويجتمعون وتتم الاختيارات. ولكن تمت الاختيارات بناء على تصورات سياسية وليس بناء على تصورات فنية. الخبير مرة أخرى دوره يجب أن يقف في حدود إبداء الرأي، ولا يمكن أن يحل محل من تم تفويضه ومن تم اختياره الاختيار هذه الأحكام. الدستور نص قانوني، ولكنه مرة أخرى قبل أن يكون نصا قانونيا هو نص سياسي.
وضح الأستاذ قيس سعيد. قبل ما نتعداو الموضوع آخر ولا نطلق سراح كما يقول أستاذ، فقط حبيت ما ناخذ تعليق ما عندك على الجلسات واللي باش تتواصل اليوم بخصوص انتخاب والتصويت على أعضاء ليزي. أستاذ شنو رأيك في اللي صار وبرشا وهكذا يتعارك كغيما وصلنا حتى الكلام الواحد؟ هذا هو الاختيار الذي تم بالنسبة إلى اختيار أعضاء الهيئة العليا المستقلة للانتخابات اليوم. اللي هناك المفروض أن يتم انتخاب العضو التاسع أو العضو التاسع، سوف تكون 9/9، ولكن تلاحظ أن عملية الاختيار تمت في إطار لجنة الفرز على أساس الاتفاقات والولاءات، وعملية الاختيار داخل الجلسة العامة تمت أيضا على هذا الأساس. نعم، هذا اختيار ربما فيه جانب يحقق أو يمثل نوع من التوازن، ولكن سوف يلقي هذا الاختيار بظلاله على عمل اللجنة. كيف ستعمل هذه اللجنة وقد تم الاختيار بناء على ولاءات أو بناء على دعم من مجموعة، لكل مجموعة مرشحها، لكم مرشحكم ولمرشحي في المقابل. فإذا كانت اللجنة ستتشكل على هذا النحو، كيف سيكون عملها؟ كيف يمكن أن تكون متجانسة؟ يفترض أن تكون هيئة مستقلة بعيدة عن التجاذبات داخل المجلس، ليست امتدادا للتوازنات الحاصلة داخل المجلس. والأمر يبقى بطبيعة الحال موكولا لأعضاء اللجنة ذاتها، كيف سيتعاملون مع هذه العمليات الانتخابية المختلفة، كيف ستدير هذه اللجنة والهيئة العليا المستقلة للانتخابات مختلف العمليات الانتخابية. نعم، الاختيار هو اختيار فيه جملة من المساوئ، ولكن الأعضاء مطالبون بإثبات أنهم قادرون على العمل باستقلالية عن الجهة التي دعمت ترشحهم وكانت وراء انتخابهم. هذه يعني النص موجود منذ شهر ديسمبر الماضي، وتلاحظون نحن في بعد حوالي 6 أشهر بدأت تتشكل، ولكن تتشكل في ظل نفس التوازنات. يفترض أن الهيئة مستقلة وليست امتدادا لأي كان، وعلى الأعضاء الذين تم انتخابهم وسيتم اليوم تواصل الانتخاب العضو الأخير أن يبينوا أنهم بالفعل أعضاء مستقلون. أنت اليوم أستاذ قيس سعيد شك في استقلالهم؟ الانتخابية تقتضي الحياد، تقتضي الاستقلالية، تقتضي أن ينأى هؤلاء الأعضاء بأنفسهم عن كل انتماء حزبي. هناك بطبيعة الحال من هو قادر على ذلك، مستقل بالفعل، ولكن يجب أن يفرض استقلاليته على كل الأطراف الأخرى، عن كل الأحزاب والقوى السياسية. نعم، تبقى هذا اختيار، هذا هو الذي تم وهذا هو الوضع للأسف. وتلاحظون كيف أن الوضع وصل إلى حد تبادل الشتائم بين عدد من الأعضاء نتيجة لتحالفات عقدت ولكنها لم تحترم من قبل من عقدها. جاءت نتائج الانتخابات عكس ما كان تم الترتيب له، وللأسف وصل الأمر إلى ما وصل إليه من تلاسن وسب وشتم داخل الجلسة العامة. أرجو أن يكون الأعضاء بالفعل، أن يكون كل هؤلاء الأعضاء مستقلين ويبينون أنهم قادرون على أن يكونوا مستقلين. ولكن للأسف هناك من يسعى إلى منذ الآن منذ حتى قبل تشكل القائمة ذاتها من يسعى إلى أن يكون مؤثرا، في حين وأنه في خطابه يدعو إلى انتخابات نزيهة وانتخابات شفافة، ولكن مرة أخرى للأسف
لم يتغير الفكر السياسي، معناها أستاذ معناتها أنت اليوم الممارسات أستاذ قيس سعيد السياسية ويبحثون دائما عن التأثير على في مسار الانتخابات بطرق غير قانونية. معناتها تقول فما معناتها بالنسبة لحد الآن الأعضاء اللي تم انتخابهم ونعرفوهم مستقلين ولا تشكك في استقلاليتهم؟ لا أشكك في استقلالية أحد، لا أشكك بالعكس. يعني هناك أعضاء تم انتخابهم وأعرفهم شخصيا في مستوى أخلاقي رفيع، ولكن يجب أن يبينوا للجميع أنهم لن يقبلوا التأثير في عملهم وفي استقلاليتهم من قبل أي كان. لن أشكك فيهم، يعني أعرفهم وأحترم مواقفهم، ولكن يجب أن يبينوا للجميع أنهم لن يقبلوا أي محاولة للتأثير فيهم. يعني تبقى استقلاليتهم رهين ما سيقدمونه ورهين المواقف التي سيتخذونها. هم قادرون على فرض ذلك، وأرجو من الأطراف السياسية أن تبتعد وأن تمتنع عن مناورات أو عن محاولات تأثير وإرباك. يعني العملية لن تكون سهلة. العملية الإدارة الانتخابية عملية صعبة، تبتدأ بالترسيم في القائمات الانتخابية وتصل إلى حد الإعلان عن النتائج الأولية والنهائية. وهناك يعني خاصة في تونس في ظل الأوضاع الحالية القادمة ربما أخطر عملية انتخابية ستعرفها تونس، يعني أخطر من عملية 23 أكتوبر 2011، لأن المشهد السياسي الحالي جاء نتيجة الاختيارات التي تمت في سنة 2011 وأفرزت التوازنات الحالية. ومن الطبيعي أن من هو في السلطة يسعى إلى البقاء فيها، ومن هو خارجها يسعى إلى الوصول إليه. هذا أمر طبيعي، ولكن عليه على كل طرف أن يسعى إلى ذلك في نطاق احترام القانون وفي نطاق احترام استقلالية الأعضاء. مرة أخرى أنزه هؤلاء الأعضاء كلهم عن أي التشكيك، ولكن عليهم أن يقوموا بدورهم بعيدا عن التأثيرات المعهودة في مثل هذه العمليات الانتخابية. واضح. نشكرك الأستاذ قيس سعيد على التوضيحات هذه الكل. نذكروا حكينا على زي كما كنتوا تسمعوا مستمعين، وتكلمنا قبل شوية زاد على لجنة الخبراء بدأت تخدم البارح في مصر على الدستور. خذينا رأي الأستاذ قيس سعيد فيها. شكرا أستاذ. Expresso.